من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.